جاكيتي، شنو رايكم بيها؟ كلش حلوة ولطيفه، متوفرة بالوان مختلفه. شوفوا جمال الالوان، هذا اللون برتقالي وهذا اللون الوردي، واللون اللي انا لابسته. سعرها 29 وربع فقط، متوفرة بها قياسات من السمول لل XL large. تعالوا هسه خل اراويكم هاي البلوزة شقد حلوه، بعد جمال مالتها كلش انيقه. شوفوا الكتابة اللي موجودة هنا بالردن، كلش حلو هذا الموديل، سعره 20 وربع فقط، متوفر باللون الاسود. وشنو بعد عندي اراويكم اللون الاسود؟ لا ما يحتاج ما يحتاج. يلا تعالوا خل اراويكم هذا الموديل الثاني، بعد جماله شقد حلو، حبيته هواية، بسعر 20 وربع فقط، طبعا متوفر هم باللون الاسود. وهاي البلوزة اللي اني لابستها، شوفوا اللون الاسود مالتها يكون بهالشكل، شوفوا جمال الردن. دقيقة خل انزع لكم الجاكيته حتى اشوف لكم الردن، شوفوا ايش قد حلو فيكه، يجنن هذا البلوز، خامته كلش حلوة، بسعر 20 وربع فقط. اي صحيح 20 وربع فقط، متوفرة بيه القياسات اللي انتم تردوها، وهاي الالوان الحلوة اللي راويت لكم اياها متوفرة بيها. شوفوا هاي النقشه الثانية هم بعد جمال، هواي نقشات حلوة ولطيفة بخامه تجنن، بسرعة لحقوا عليها قبل ما تخلص لان الموديل يجنن.